هذه إسرائيل وجدت في ظروف مرضية، تخلف الأمة وجهلها وتفاصيل، وسيطرة الجواسيس على حكم برضو كانوا، ها وجدت، وتزول بظروف صحية. هم خايفين ترجع ظروف صحية، وخايفين من خلاص الأمة، لأنه بعد هيك ما بيعودوا يتسلطوا على رقاب شعوب، وبصير تعاملك مع باقي الأمم تعامل مصالح وند بند. هم بدهمش إياك ند بند، هم بدهم إياك تكون تحت محكوم وينهبوا مواردك، ومع انهم نهبوا موارد العالم كله وهيهم بنهاروا. كيف لما يكون عادي بدك تعامل.